j'espère que vous allez très bien. Comme vous voyez, nous avons la leçon de la nouvelle policière. Il y a deux parties. La première partie fait la définition de ces étapes. La deuxième partie sera consacrée aux mots techniques ou bien les expressions de la nouvelle policière. يعني الكلمات اللي كنستعملوها في la nouvelle policière ou في le texte policier. قصة بوليسية. vous devriez les réviser et les retenir حقاش غيكون عندكم واحد الاكسبريسيون كريت يعني une rédaction اللي غتكتبوا واحد الاكسبريسيون كريت او واحد تكست avec des questions de compréhension ايوا الا ما كاينش عندكم واحد لو فوكابيلير دونك ما يكونش عندكم دي ريبونس اللي هما كلير اي كوريكت. فكنتمنى انكم تحاولوا تحفظوا لا دوزيام بارتي، حاولوا تراجعوهم وتحفظوهم ان شاء الله. بون لا ديفينيسيون سي ان ريسي كور، هي واحد القصه قصيره ماشي لون كوم لي رومون بطبيعه الحال. il contient des centaines de pages دونك معروفين كيكونوا كبار يعني الروايات الكبار. اما هاد لا نوفيل او القصه البوليسيه فكتكون كور قصير او ماكسيموم دو باج كومبورتون ان انيغم، واحد اللغز اللي هو خص يتحل، واحد اللغز اللي خصنا نلقاو ليه الحل، بحال ان كريم مثلا جريمه ولا ديلي دونك خصنا نلقاو ليه الحل. شوفوا شكون هو المجرم يعني لو مالفيتور ديالها لو كوبابل الكريمينال ديالها اكسيتيرا. عطينا لي زيكزامبل ديال هاد الكريم ديال الديلي بحال لو فيول، الاغتصاب، لو فول، لو فيرب فولي السرقه، لا ديسباريسيون الاختفاء، لو رابط هو الاختطاف او لونليفمون ولا لو كيدنابين، لاسفيكسي هو الاختناق، لو فيت دونبيشي كيكان دو ريسبيري يعني تمنع شي حد انه يتنفس. comporte aussi un aspect اللي هو réel بطبيعة الحال. هاد l'histoire هاد la nouvelle هادي c'est une histoire اللي هي réelle dont les personnages sont catégoriquement type يعني les personnages ديالها كنسميوهم type. علاش كنسميوهم type؟ يعني لو رول ديالهم كيبقى كيف ما هو، il ne se change pas. الا كان هذاك لو بوليسي الدور ديالو هو اريتي هذاك لو مالفيتور فكيبقى الدور ديالو هو في كاع لي نوفيل وبيان لي تكست بوليسي. كذلك لو كريمينال مثلا لو رول ديالو شنو هو il a commis مثلا un méfait ou bien un crime دونك هذا هو الدور ديالو ما غاديش يتغير اكسيتيرا. لي زيتاب ننتقلوا لي زيتاب. لو شيما ناراتيف او ما يسمى بلو شيما ناراتيف، فاي تكست كيكون او اي ريسي باردون كيكون فيه لو ديبي لو بروبليم الاحداث لي زيفينمون لا سوليوشن الحل ديال لو بروبليم ولا سيتوياسيون فينال يعني لا فان. برومييرمون نبداو بلا سيتوياسيون انيسيال يعني الوضعيه البدئيه اللي كتكون كتميز يعني كاركتيريزي باغ ليكيليبر او بيان لا ستابيليتي يعني كيكون لا ستابيليتي باقي ما عندناش بروبليم. لي زانفورماسيون اللي كيكون فيها لي ليو لو طون ديال لو كريم ديال لو ديلي، كاين لي بيرسوناج برينسيبو بطبيعه الحال كيكون عندنا واحد اون ديسكريبسيون ديالهم سوا كيكون بورتري فيزيك ولا ان بورتري مورال اكسيتيرا. كاين ليليمون بيرتورباتور اللي كيفا بولفيرسي بيان باسكولي هاد ليكيليبر يعني فا شونجي هاد لا ستابيليتي ما يخليش لنا لا ستابيليتي غيولي عندنا لو ديزيكيليبر بيان هذاك لو بروبليم اللي هو اللي هي ديك لو كريم ديك الجريمه بون اولا لو ديلي. لي بيريبيسيون هما الاحداث. طبعا شنو مورا الاحداث فاش كتوقع ديك الفي ديفير كيكون من بعدها كيكون عندنا دي زيفينمون. شنو هما هاد لي زيفينمون؟ هما لي زونكيت لي زانديس لي بروف يعني الادله اكسيتيرا، لي ديبوزيسيون ديال لي تيموانياج ديال لي تيموان يعني الشهاده ديال الشهود اكسيتيرا. كاين لو دينومون بيان لا سوليوشن الحل ديال هذاك البروبليم. شنو هو الحل ديال البروبليم؟ هو كنلقاو واحد لا بروف كيلقى هذاك لو بوليسي وبيان داك لونكيتور داك لا بروف اللي بيه غنعرفوا شكون هو لو كوبابل. كاين سانكيامون لا سيتوياسيون فينال هو لو روتور على ليكيليبر دونك ما كاين حتى بروبليم الحمد لله حلينا المشكل حلينا هذيك لو كريم وبيان هذيك لينيغم هذاك اللغز حلينا. دونك في لافان يا اما كيكون هذاك لو كوبابل اي سورا مي اون بريزون يعني غيكون في لو بريزون اكسيتيرا. بون دابا ننتقلوا on se retrouve tout de suite dans la deuxième partie inchallah. Voilà la deuxième partie, les mots-clés d'une nouvelle policière. الله يرضي عليكم حاولوا تحفظوهم. داكوغ راه ماشي بزاف. لو كريم الجريمه، لو ديلي الجنحه، لا فيكتيم الضحيه، لو كوبابل المجرم، لو بوليسي الشرطي، لو ديتكتيف المحقق،
لونكيتور هو المتحري، لونكيت اون انكيت هو البحث، لو كادافر جثه بطبيعه الحال، لا بوليس سيونتيفيك اي تكنيك اس بي تي اس هي الشرطه العلميه والتقنيه، لا بروف الدليل، لو بورتري روبو ملامح الوجه، لارم السلاح بطبيعه الحال كاين بليزيور زارم بحال مثلا لو بوانيار داك لو كوطو لو بوانيار، كاين لو فيزيل، كاين بزاف. دونك لا بريزون هو السجن، لو تيموان الشاهد، لو سوسبي المشتبه. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس ديال لا نوفيل بوليسيير. On se retrouve dans une nouvelle vidéo ان شاء الله. يلا à tout à l'heure.